خالتي قرميه، تهلاي في روحك وسمحي لنا وسلمي لي بزاف على حبيب. واش راك تعنق وتبوس؟ روح، راك مرض فوضي واسمك، روح روح. هذا ملفاي نتاع الصح، منين شريته بونار؟ عند فاتح اللي يبيع pièces détachées. عجبك خالتي قرميه؟ شاطر يا وليدي. منين شاطر؟ كنتو شري حلوة بالطبع جاب الملفاي. وهذه هضره تهضريها، حنا ما بيناش الكاطو، بينا وجوهكم توحشناهم. الله يسلمك خالتي قرميه. صح قولي لي حبيبه وين راهي؟ بعدا ما بانتش كاع. هاي حشمانه، استنى دوك نعيط لها. حبيبه حبيبه رواحي. خليها خليها خالتي قرميه، راني حاسه بها. انا خطبوني 4 خطرات وفي كل خطره نموت بالحشمه. يما روحي دقيقة. اروح تاكل الملفاي، ارواح. لا لا روحي نسحقك. سامحوني دوك نمشي. يا بونار الملفاي هذا affaire. هضر باللاص، هذا mille-feuille d'original. واش كاين؟ يما حبيبه ما لقيتهاش في بيتها. كيفاش هذه ما كاشها؟ وين راحت مالا؟ انا ما نباش حوست كاع الدار ما لقيتهاش. ايه بهدلتني يا وختي. لاز اروح نسحقك. راني جاي، سمحوا لنا. هاو جاي. واش كاين يا جوج؟ حبيبه اختك ما كاشها في الدار، وقيله هربت. كيفاش هادي يا ربي؟ كيفاش هادي؟ اسكت بالعقل يسمعونا، بالعقل. حق ربي غير تخلصها غالية هادي، ما سكتلاش عليها. وكاينه حاجة ماشي normal، اني شمتها. انا تاني. بعد 2 سوايع ما خرجت شافتنا. ما تكبروش الحكاية، حبيبه حشمت ودوك تخرج. نغم نغم، هاد الزريحه انا نعرفها، طفله ما حباتكش يا اخي قلت لك. طافي تما دارتها بالعاني باش تخسري المخطط، حق ربي ما يسلكت اليوم. استنى نفروها مع السحالات ومن بعد كنشوفوا واش نديروا. يا جوز هضري بلا عقل جايين. قرميه غير خيرك ما كاين. لا لا غير الخير. حبيبه شمخت ربتها وراهي تنشف فيها. اي بوه 2 سوايع تحدد ما نشفتش، علاه لبست ربتها الصوف. يا اخي قلت لكم تحشم. درك نعيط لها. حبيبه حبيبه رواحي. ولا حشمت ندخلوا نشوفوها، ماناش براويه. لا لا من التقاليد العروسة هي اللي تجي. ايه على حساب الشوفه واقيلا نخلوها خطره اخرى كي ما حبيتش تخرج. مليح كيما حبيتو، واللي تساعدكم ديروها. العجوز خالتي قرميه عندها الحق، خلوها الخطرة الجاية خير. لا لا وليدي انا حابة نشوف دوك عروستي. يا اخي قلت لكم تحشم. وما حشمتش كي خلاتنا 2 سوايع حنا نستناو، باينة ما حبش تشوفنا، واقيلا ولينا ما نعمروش العين. فتيحه بركي من الهضرة الزايدة. اسكت انت اسكت، انا قلت لك هاد الفاميليا نعرفهم مليح. فتيحه شدي لسانك، واش معناتها هادو نعرفهم؟ اللي في راسك هذيك هي، انا قلت له من الاول خطيك، بصح هو ما سمعنيش. الحمد لله كي فهمتوا رواحكم، الطفلة ماهيش حباتو وماهيش قابله. يا العجوز خلينا من الهضرة الزايدة، علاش هكذا علاش؟ اسكت انت يا اخي، قلت لك من الاول هذه ال qualité نتاع العائلة تاع السحارين مانيش حبتهم في داري. وعلاه هذه دار الناس يهضروا عليها، خطره اخرى نقيها قبل. يا اختي فاتحة علاش القلق عليها؟ ولا غير ما كان عليها على بالك. خالتي الجمرة توما ناس كبار. انت نغم ما يوجه الشر اللي داخل من المؤسسة للمؤسسه. وعلاش تي وليدك طبيب؟ oui المجراب بالموسخ. بعيد الشر على وليدي. لا لا توصلك ولا مجراب، شدي بنتك يا فاميلة السراقين. استنى يا شيخ علاش يا خالتي الجمرة استنى. جبتكم الدم، استنى يا العجوز، جبتكم الدم. علاش راك تستنى؟ انا لوبليس علاش هكذا علاش؟ يا روح امشوا يا اخي qualité يا اخي، جبتهم وندمت. واش راك يا بونا واش راك دير هنا؟ روح ديهم parce que يعاود يوليو تصرا كبيرة، غير روح. عندك الحق اللاص. خالتي قرميه تهلاي في روحك وسمحي لنا وسلمي لي بزاف على حبيب. واش راك تعنق وتبوس؟ روح راك مرض فوضي يا واسمك، روح روح. مزية خرجوا، مزية هبلوني، بهدلتينا الجيران كاع سمعوا. خليني من الجيران هذوك وجوه الشر. بصح نقول لك حاجة، مزية خدمت لها الخاتم. يا وقتاش هادي؟ مع الدخلة. أوف.